Okay، هلا والله شباب، شلونكم؟ ان شاء الله زين. رجعنا لكم بحلقة جديده. اليوم الحلقة عن تحديث Clash of Clans. ما توقعت هيك التحديث صغير صغير، والتحديث لل town 11 صحيح يعني صغير هو، مثل ما تشوفون سووا برج ال archer level 11 والمستوى العملاق level 8. طبعا ال archer لما سوى level 14 زين، تفيد حيل ضد ال bowler، ضد الحفار، ضد ال Valkyrie حيل تفيد، لان ال Valkyrie level 11 يعني level 13 حيل ضعيفة. ويعني بالنسبة لل town 11 ال bowler مثل ما تشوفون حدثيها، ومثل ما تشوفون هاي اني طبعا والله العظيم هسه يلا دريت، عبالي بعد ما مسوين تحديث، عبالي بعد شهر كامل وما ادري. مثل ما تشوفون level 14 حيل حيل حلوة، والعملاق level 8 بعد مسوي، ما حد ما مسويه، ومالتي العملاق level 6 صار قديم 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 حيل حيل، صار level 6 لا شيء. وسووا مثل ما تشوفون 10 level 11 حيل حيل قوية تفيد، يعني هاي خوش تحديث بالنسبة لل archer. وبالنسبة للعملاق ما تخيلت هيجي، لان العملاق هو قوي، ليش حدثوه؟ هو اصلا قوي، يعني ما اعرف ليش حدثوه. وطبعا انا ابد ابد ما تخيلت عن هذا التحديث الصغير، قالوا صغير قبل يومين بس ما تخيلت هيجي، توقعت راح يصير يعني احسن، ويعني مثلا توقعت راح يحدثون التنين الصغير او ال bowler، لان التنين الصغير ما حد ما يستعمله الا قليل نادرا، بس town 9، فعلى شنو يعني لو يحذفوني اتوقع احسن. فاني يعني عبالي يحدثون التنين الصغير، لان التنين الصغير جدا جدا ما يفيد، وال Valkyrie ماكو شي يضرها، يعني قوية قوية حيل وماكو شي ضدها، يعني كل شي تجي ماكو ضدها، كل شي تجي بس برج ال wizard، حتى 10 ضدها ضعيفة، والسبرنجات شوية. فيعني اتمنى يسوون عليه تحديث، ليش ما سووا؟ واذا تجي لل bowler ماكو شي ضده، يعني بدون تخطيط هجوم ال bowler، والله العظيم بدون تخطيط، يعني مجرد ذب تنظيف منها، ذب تنظيف منها، طوب ال bowler ذب سبيلات بدون ما يشوف، جاب نجمتين. يعني هذا يعني لازم يعدلون عليه لازم. وبالنسبة للحفار لا بس زين، يعني دفاع كهجوم زين، bowler ما يحتاج، والتنين يعني لازم يحطون عليها هو ال Valkyrie وال bowler، يعني bowler لازم شوي ينقصون من طاقتهم، يعني قد هذا وما حد ما فات. وهذا التحديث اليوم ما عدلوا عليه، ما ادري ليش، وهم قالوا ما نقدر بعد شهر استراحتنا مع صيف، ما نقدر نحدث لان استراحتنا. زين ليش هالشهرين ليش قاعدين؟ غير يحدثون بال Clash، غير يسوون شهرين كاملة ما يسوون بيها شي، لا ما معقولة. فما اعرف ليش هم يعني غير، ما اعرف ليش والله. ومفروض هم لو يفتهمون هالشهرين مو شهرين استراحة وشهرين وشهر اللاخ استراحة، لا مفروض شهرين يتعبون بيها وشهر استراحة، لان التحديث جدا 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 صغير، ما توقعت كان ابد ابد. وحدثوا عملاق، والعملاق يعني مو حيل يفيدنا لان احنا ما نحتاجه، قوي هو اصلا قوي. واكتبوا لي تحديث يعني تعليقاتكم ارائكم، تعليقاتكم عفوا، تعليقاتكم بالتعليقات، وشنو رايكم بالتحديث الجديد هذا، وشنو رايكم على من يسوون اضافات يعني تحديثات. هنا نكون وصلنا لنهاية حلقتنا، لا تنسوا ال like اذا عجبكم فيديو والاشتراك في القناة. نودعكم يا حبايب، مع السلامة.